عسلامة. عسلامة. إن شاء الله رمضانكم مبروك. اليوم on va partager avec vous une série de vidéos باش نحكيو على l'alimentation healthy بالطبيعة, c'est ça mon domaine. Alors باش نعمل quelques recettes. Alors des recettes نتاع رمضان و surtout رمضان السنة جانا في الكونفينمون, دونك باش ما نخرجوش من رمضان avec des kilos en plus, لا يزي الشهوات تكثر ولا يزي عنا الكونفينمون. دونك اخترنا من لي ريسيت المعروفين ومشهورين في تونس اللي نجمو نعملو منهم لا فيرسيون هيلثي. دونك اخترنا اليوم اول ريسيت باش نبداو بها هي ريسيت الصمصه. ظهر لي التوانسه الكل ياكلوا صمصه في رمضان مع قهوه هكا في السهريه, حاجه هكا واحد يبدل بها الجو. دونك عملنا لكم صمصه هيلثي وجماعة كيتو دايت باش ما يتغشوش. عملنا فيرسيون بون مش صمصه فيرسيون ريفيزيتي, c'est-à-dire pour être simple الحشو نتاع الصمصه عملنا بيه حاجه اخرى une version كيتو على خاطر لا فeuille de brique n'est pas autorisée. اول حاجه باش نبداو بها هي نقصوا الملسوقه اون بوند هكا بالفاسون هذيا à peu près largeur 5 سنتيمتر. دونك باش نجمو نعملوا الصمصه نتاعنا تجي مزيانه. انا اخترت باش نعمل بالفاكهه, دونك هي تجيب الفاكهه, لكن انا اخترت اليوم اللوز والفستق juste pour le contraste des couleurs. عجبوني هكا الابيض والاخضر, مي بيان سور معناتها تنجموا تستعملوا اي فاكهه, تنجموا تعملوا خليط نتاع فاكهه, تنجموا تعملوا جلجلان, يعني كل انسان يعمل معناتها بالبريباراسيون اللي هو يحب عليها. بيان سور للصمصه نتاع اليوم بما ان باش نعملوها ديتيتيك وهيلثي استعملنا سكر الفركتوز اللي هو سكر الغله, وباش نستعملوا الزبده اللي باش ندهنوا بها. دونك ذوبنا شويه زبده. دونك tous les ingrédients هذوما sont healthy puisque الفاكهه healthy, الفركتوز healthy. بالطبيعه فما الزهر, يعني ما الزهر اللي هو اعزش منه باش يفوح, و سي ان برودوي ناتوريل. دونك الملسوقه اللي تالمون فين, دونك مش باش نحسبها ان طونك هيدرات دو كربون. اون بليس هي حاجه ذويقه باش ناخذوها سيغتانمون بعد عشاء كي يبدا هيلثي, ما فما حتى اشكاليه. دونك توا باش نعملوا لو ميلانج نتاعنا. باش نحط السكر فركتوز, باش نحط اون كويير. بيان سور كل واحد ينجم يحط الكميه اللي يحب عليها, ينجم ينقص ما يزيدش على خاطر الفركتوز يحلي برشا, بريسك 2 فوا قد السكر العادي. توا باش نخلطوها بالزهر. دونك باش نعمل بشويه بشويه حتى لين نوصل عندي لا كونسيستانس دون بات. دونك نخلطوها بالكدا حتى لين توصل للكونسيستانس هذيا اللي مول اللي سوبر, اللي هي محلوله برشا, اللي هي يابسه دو تيل مانيير اللي بوز لا فورم اللي احنا باش نعطيوها لها في الصمصه. جو في ميلونجي الفستق كيف باش نحط زياده مغرفه فركتوز, نخلط دونك حتى لين يتخلط بالكدا الفركتوز مع الفستق. وباش نزيد باغ لا سويت الزهر. بيان سور نجمو نستعملوا الزهر والا العطرشيه. دونك خلطنا للكونسيستانس هذيا. جي رماركي لي البيستاش ما يلزموش نحطوا له برشا زهر خاطر ما يشربش كيما اللوز. دونك الكونسيستانس اللي نحبوا عليها خلطنا لها. اون بو ميم راجوتي ان بو. توا ألفة باش تعمل لا دوزيام بارتي. انا عملت الفحص, هي توا باش تعمل لو بلو كومبليكي. ان فيت باش تدهن الاوراق بشويه زبده, هكا بشويه زبده باش هكا الصمصه تجينا كروستيان وما تلصقش اوسي. بون معناتها لا ماتيير غراس سي انديسبونسابل. دونك اصعب حاجه هو راهو الطريقه اللي باش تقد بها الصمصه. اخذت شويه من البات, عملتها هكا كعبوره وتاخذ تحطها هكا على الاطرف تخلي شويه معناتها اوبوزي تعمل. ومن بعد تجي تدور الملصوقه في شكل مثلث, تنزل عليها ومن بعد تعاود تدورها مثلث مره اخرى, مره دون ان سونس مره دون لوتر. تدور شفتوا وتزيد تدور مره اخرى حاسيلو لين توصل للاخر. البارتي الاخرانيه هذيا باش تجي فما هكا بلي صغيرونه, تنجموا تقصوا فيها شويه والا كيف من هي تدخلوها
كيف من هكا. اذا كان ظهرت لكم الحكايه هكا كومبليكي شويه اعملوا الفورمه من قبل ما تحطوا البات كيف ما انا عملت توا هاك. ننزل عليها باش نعرف الاطراف وين يجيو ومن بعد نحلها كيف من هكا وهاكا يظهروا لي مثلثات. باش نجي نخلي الطرف هذايا باش نحط البات نتاعي هوني. نحط البات نتاعي غادي بالكدا ونجي ونسكر المثلث ومن بعد نعاود نرجع. هو بطبيعته باش ياخذ الفورمه اللي ديجا عملناها من الاول. شفتوا استوس هذه تسهل عليكم العمليه. احنا الصلصه نتاعنا مانيش باش نقليوها باش نحطوها في الفور. خديت بلاتو حطيت عليه شويه بابي كويسون باش نحط كعبات الصلصه نتاعي هكا. توا باش نعاود ناخذ الزبده الذايبه نتاعي شويه بالكل فريمون ما نغرقوهاش برشا في الزبده ندهنوها. لازم تكون زيت زيتونه. دونك بعد ما حطينا الفور يسخن à 180 دوغري ندخلو دونك الطبق نتاعنا. بون انا شوزي لا بوزيسيون دو ميليو في الوسط ابوبخي حكايه ربع ساعه وعينكم يزيكم تفقدوها يلزمها تحمر شويه ومن بعد باش نقلبوها للشيره الاخرى. باش نعملوا شحور احنا عندنا اوبسيون حاضره ديجا تنوريوها لكم من بعد. مي شحور الغوسيت نتاعو ساهله. باش ناخذوا عينكم ميزانكم راه نفس الكونتيتي نتاع الفركتوز باش نستعملوا فركتوز بالطبيعه نفس الكونتيتي ماء. هاكا عبيت نفس الكونتيتي نتاع الماء وتوا جوست نخلطو حتى لين يولي سيرو. نجموا اذا كنت تحبوا تفوحوه الشحور نتاعكم اكثر تزيدوه شويه زهر. كيما شفتوا السيرو نتاعنا بدا يعقد طفيت عليها النار ما يلزموش يعقد برشا. دونك توا خلطنا ليتاب فينال دو لا ديكو. بيان سور باش نبداو اول حاجه بالشحور. هوني عندنا دونك الشحور اللي حضرناه على الغاز كما شفتوا بالفركتوز والماء وزدنا شويه قارص وشويه عطرشيه والا زهر بور دوني دو غو. دونك واللي ما يحبش يحضر في الدار عندنا اون فيرسيون توت بريت كي فوندو شي نوتريديت هو الميل هذايا معناتها سي ان سيرو ا سافور دو ميل شي نوتريديت دونك تري تو تشوفوا داير باش نجربوا نعملوا بسنين. انسويت عندنا توا الديكو من الاخر بالكل فوق الشحور باش نزيدوا الفستق سواء الفستق المرحي سواء اللوز المرحي والا بوفري ومرحيه. وفما زاده فيرسيون بالجلجلان دايوغ احنا فكي عملنا لي فارس نتاعنا عملنا بالفستق وباللوز كنا زاده نجموا نعملوا فارس بالجلجلان اللي تعطي نكهه اخرى. تو باش نحطوا الشحور اللي عملناه كيما تشوفوا هو ليكيد شويه ماء مش مشكله. جوست احنا نحبوا الفاكهه اللي باش نزينوا بها تلصق وتعطينا هكا جوست شويه جو حلو للصمصه نتاعنا. مانيش باش نغرقوها برشا في الشحور خاطر ديجا اللي من داخل فيه شويه فركتوز. وتوا باش ناخذوا الفاكهه نتاعنا ونرشوها كيف من هكا بالكدا واللي تيحرى وتوا نعاودوا نستعملوه بالطبيعه. شفتوا محلاهم نشحروا كعبتين بالميل ديتيتي. بالميل ديتيتي اللي كما تشوفوا لونه اغمق شويه وبنين برشا ما طعمه كالعسل. والديكوراسيون كالعاده نجموا راهو تتفنوا اكثر من هكا في الديكوراسيون. هذه نعملوها بالجلجلان. نجموا زاده تعملوا جلجلان كعب اذا كان تحبوا. جماعه الكيتو دايت رانا ما نسيناكمش عملنا لكم زاده غوسيت غابيد على الاخر نفس الباز نتاع الصمصه. هذه لوز مرحي شويه ستيفيا وشويه ماء زهر تولي بات كيما ما شفتوها ونعملوها هكا كعابر صغيرونين. وتوا جوست باش نزينوهم شويه فاكهه شويه بيستاش شويه جلجلان وشويه لوز. من بعد باش ناخذوا بالكعبه باش نغطسوها في الفاكهه اللي باش نزينوا بها. كيما سمعتوا نصور السمعة
croustillante. ماهيش حلوه برشا. انا بالزهر جاتني اللي بالبيستاش، انت خديت لي باللوز. بنينه برشا. مين نختاروا اللي نحبوا. بنينه. اللي ليجيرمون سكري، معناتها فما لا سافور سكري. انا بالعاني ما غطسنيش في الشهور خاطر ما نحبهاش تبدا حلوه برشا. وبربي باش نعمل غماخ مش معناها راه حاجه هذي، معناها باش ناكلوا منها برشا. معناها واحد في السهرية كعبة كعبتين نصور. هو شوف ألفا ما نصورش إنسان ينجم ياكل برشا. علاخاطر سي تري نوتريتيف. لا بات اللي عملناها من داخل البات أباز دو لياجينو سيتادير اللوز ولا الزوز ولا البوفري ولا أمالي ولا جرجلان. ils sont très nutritifs معناتها. ما تنجمش تاكل منهم برشا، فيهم دي بروتيين، فيهم الالياف، فيهم المنافع الكل. وكما قلنا ان ديسير سي جوست ذويقه باش تبديل المطعم، ماهوش باش نشبع هكا شهوه فوالا. سورتو الا كان معناتها اون سوتوريز ا مانجي كوم سا، الا كان الغوبا ديجا شقا يكون هيلثي. مش ناكلوا نواصل لا دو توت فاسون باش نعملوا اون سيري دو فيديو وين باش نعطي نصايح رمضان وماكلة رمضان وشنو هي الطريقه اللي لازمنا معناتها ندخلوا بها لرمضان. ان شاء الله تكون عجبتكم الريسيت نتاع اليوم. وإلا كان عجبتكم نيزيتي با ا لايكي ا بارطاجي ا كومونتي و سورتو اهم حاجه يعاودوا يجربوا بيان سور باش تعطيونا رايكم فوالا وتعطيونا زيد دي زيدي دي سوجيستيون الا كان فما حاجات. on ne cherche pas les recettes difficiles et compliquées. On veut le moins d'ingrédients possible et le moins de temps. C'est juste pour معناتها حاجة ludique. مانيش باش نصعبوها، مش باش نعملوا non jamais. حسين. احنا ان شاء الله نشوفوكم في الفيديو الجاي. وشيء طيبة يا جماعة. باي باي. باي باي.